معلش، فوبيا، اعطيني اي رقم مفضل عندك من بين الواحد والعشرة. جوكايرا، thank you جوكايرا. 7. عندنا ست قلوب، ما عليهاش. عندنا ست قلوب، ما عليهاش. اه. كيف تاع ال vote، تاع ال vote، القلوب تاع ال vote. مانيش نشوف وينك تحطهم ها. اه، هكا واضحة. صح، شوف، الست قلوب هذه حنديروا عليها علامة X تاع لهنا. ال vote، تاع ال vote، l'équipe، تاع ال vote. اسكت يا اخوان، السيد قادر، السيد يزح. دير لي mute، بلع فمك. صح، شوف، عندنا هذه الورقة، الاختيار تاعك العشوائي هكا، سبعة قلوبه كاتبين فيها فوبيا بالفرنسي، فيها علامة X لهنا. صح، شوف خويا فوبيا، انا حابك تتبع معايا mais juste ندير لها واحد، زوج، ثلاثه، hop، تعاود ترجع. voilà الورقة تاعك فيها علامة X، نعاود نخرجوها المرة هذه باليد. اصبر، هذه. اصبر، اصبر. voilà، تبع مليح، ركز. شوف، عندنا هذا الجوكر الاول وهذا الجوكر الثاني. الثالث ما رجعش معنا. صح، الثالث كيفاش نرجعوه؟ راح نقولوا عليه واحد، زوج، ثلاثة. عندنا الجوكر الاول، عندنا ورقة تاعك اللي هي فوبيا، ثالثه، الرابعه. انا حاب نشوفك est-ce que كنت مركز معايا في اللعبة ولا لا. الوراق الحمر شنو هما normalement؟ ها. الوراق الحمر شنو هما؟ تبان لي دخت شويه. جواكر، جواكر. صح، معليش، الجواكر، صح، الجواكر. شوف، juste ندير عليهم واحد، زوج، ثلاثة، hop، راح تلقى ورقة بيضاء، ورقة بيضاء، ورقة بيضاء. والورقة اللي خيرتها، الرقم المفضل عندك وش هو؟ 5. لا لا، اللي قلت لي عليه، اللي خيرناه، لعبنا به. ما تقدرش تحولها دوكا تسحرها 5، خير 7، بصح انت خير حول لي سير. معليش، معليش، دوك نحاولها، معليش، دوك نحاولها. اخويا العزيز، انت واش خيرت؟ خير 7. سبعة قلوب، واش كتبنا فيها؟ فوبيا. خلينا نسيو نحاولوها، نرجعوك شوية للزمن وراء، معليش. بصح لو كان نقول لك هذه سي اطويها، تطوى هذه. ورقة normal عادي. تنجم تحكي لنا الوقت هذا، تنجم تحكي لنا على الوقت هذا شوية. ايه، تصويره قديمة هذه، يامات فوبيا ايزاك، شابه شابه شابه. pardon ساعة، اسمع، pardon على الفوتو قطعتها باش نوضح لك برك بلي ورقة عادية. ايه، parce que انا كنت عم بات لي، parce que كنت نعرف واحد صاحبي هكا يدير واحد الورقة فيها واحد العبسه، شغل غير يضربها هكا. اه ولا. تعرفها هذيك الورقة، ماشي ورقه، شغل فيها واحد العبسه ما تطواش. ما تطلع، ورقة normal. ايه، كان موجودها، بصح السيد راهو خفيف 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 ظريف. علاش؟ اكيد دوك نفهمك حاجه، انسان اللي راهو يقول لك باللي راهو كانوا باللي راهو موجود، دوك la magique هذه اي حاجة اكيد. دوك انت دوك مثلا دوك فوق كي تعود عندك مثلا يعود عندك numéro باش تطلع. كاين اللي كاين لعبات كريتهم انت تاوعك، زعما تاوعك. عندي. شنو عندي هو؟ شو، انا spécialiste، la plupart spécialiste في les gimmicks. les gimmicks هذا مش هما فوبيا. مثلا عندي انا لهنا كيما راك تشوف quatre trèfles، ورقة normale، juste ندير لها واحد، زوج، ثلاثه، hop، تولي عندي ورقة بيضاء. voilà، هذه حاجة من الحوايج، ماشي نقولوا اللي كريتهم انا، فهمتني؟ بس هذوك نوريك حوايج اللي كريتها انا، حاجة كريتها انا نكون نوريك صاحبي، دقيقة برك. خذ راحتك، عندك abonné. معليش صاحبي. خوتي، المرغون هذاك او غالق les invitations، دودو. oui. عباك الشعب الجزائري، عباك انت وليد فاميليا اكثر من magicien بالك. ربي يحفظك، ربي ينورك صاحبي. والله خو، والله. يا ولاد، لازم اخوي العزيز، كاينه حاجة لازم. علاش ما ديرش les spectacles؟ علاش ما ديرش les spectacles كبار هكا، تكون لابس costume زعما واعرة خشينه هكا، راك فاهم، كيما يديروا les magiciens، تعرفهم كيفاش يديروا les spectacles على تاعهم. بالي، على بالي، على بالي. وعلاش ما ديرش spectacle هكا زعما show يكون قاسح؟ شوف خويا العزيز، اولا انا راني سكن هنا في بسكرة، هذه وحده. ثاني حاجه، الثقافة بصفة عامة في الجزائر، ال style اللي راني نخدم فيه انا لهنا موش متوفر بزاف. لهنا عندهم حاجة واحده، وش هو؟ الحمام، الحبل. يا عبدو، قلت له دقيقه، انا بعت لها رفضت برك. انا وهذا وانتم مع بعض شوي. شوف يا هاجر، اسكت، وجه الطيز، اسكت. يا وش الخنيزه، الترمه السوداء بتاع امك. اسكت اسكت، هاجر، سكتي سكتي هاجر. ترمني. يا رسام، اسكت. يا ماشي. دودو. نعم. دودو، خلي دودو تحر دودو، اعمل العاب لهاجر، هاجر تحب، اعملها شيء يعني كي شغل شواف، شوف لها زهرها يعني. OK. خلي، شوفي هاجر. يا رسام، اسكت انت، ابلع ابلع، اسكت. بس يا ابني، احترمني انا. OK، هاجر. الله يربيك، جاي لي في الطريق انا، الله يربيك. هاك باش خسر فيها. هاجر. خسر فيها. عندي هنا اوراق، صح؟ اه. OK، اوراق مختلفه. هادو ما les fans تاع فوبيا ما يحبوا يشوفوا ال live، ما والو، ما والو، حبيني نافيكو حلفه. امشي في هذا الوضع. جيت قال لك لاقيت حبط. انت وقفيني. نحلف انا على لابسه كيما هذه. راح ننزع سبعة أوراق من هنا، إذا وقفتيني مثلا عند صورة أنا نحسبها كأنها هي رقم 10 وننزع 10 أوراق من هنا. واضح؟ واضح؟ واضح. OK. وقفيني في أي مكان تريد. stop. OK. هنا خلينا نشوف أول ورقة، إيش الرقم اللي بتحمل الورقة؟ 5. 5، OK. shuffle card. OK، وقفيني في أي مكان تريدي. stop. OK، 1، 2، 3. هيا طبخات. 5، OK. OK. مرة ثانية، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. هاجر، أنا أول مرة أطلع معك في البث، صح؟ صح. اعملي له اضافه هاجر، صديقي هاجر. ركزي معي. أول ورقة، ركزي معي. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. اوف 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 اوف. thank you ليك، top four. لا، جامد ده يا جماعه، ده جامد بقى، بصوا اسمي، لا ده كده جامد يا خالد. هذه كان موجدها، هذه كان موجدها، يعرف هاجر، هو كان موجدها هذه تان. تقدر تكتب لنا هذا وجه الرسام خالد؟ LINN، بعد اذنك، LINN. تبع، شوف فوبيا، هذه كنت نقول لك عليها كبيراتي. شوف شو عندي لهنا، عندي راجل مريح، عندنا الارض، عندنا كي كار، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. هذا تخيلوا راه مريح في علب، راك معايا؟ وهذا الحبل هو رافد الحبل، صح؟ مكتوب فيها راه مريح ورافد الحبل وراه يجبد فيه بشوية. شوف، ركز معايا، راه يجبد فيه او يجبد فيه. وقصده ان انت اللي متعلق ده يا خالد. voilà، هبط لعنده، صح؟ وش ولاو؟ ثلاثه، عنده واحد اللي مريح عليه وهذا وهذا. شرح على الوصف. ورقة normale عادية كيما راك تشوف، mais juste نديرها كيما hop، ولاو عندي ثلاثه، même هو راح. هو بيقول لك انت اللي متعلق والسيف اللي الواد ماسكه ده هيجي فيك. هاجر، انت عليا ولا معايا؟ انا معاك، بس بحاول اشرح لك. الحوا ده ولا هاجر بتكذب، صح؟ عندك حق يا جنى. إيه، تقدر تعمل لنا سحر يصير الرسام يصير حامل في شهره الثالث؟ لا لا، انا اعمل لك سحر انا. هتعملوا سحر ايه يا خالد؟ آه. دلوقتي. يلا بقى يا فوبيا، خالد هيعمل سحر. هو راح يدير حاجه، حيدير حاجه. خد يا فوبيا. ايه هذاك ديرة في تعرف وين انت حطه تعرف في مكانه الترمه بتاعت بالضبط. امك. اه يما. خالد. امي. خالد، خالد. أمي، خالد. خدتك وانا حاطه كوري فالي، اخرس يلا. هاجر، انت أمي، هاجر. صاحبي ولا اخرس يلا. داقت له، داقت له. خليك خلاص. مركز معي. يا جماعة انا قايله لكم بلاش الام. انزل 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 انت. العيال القديمة يا بنت هاجر، وانزل شوية شوية علوق، اقعد يلعب حالك ده. يا هاجر. ايه يا دودو؟ خلي خالد معي، انت تسمعني؟ يا خالد. دودو في مشكلة سامعك يا دلوقتي يا دودو. دودو، تهدي يا دودو اما نحل المشكله. ايه يا فوبيا؟ يعتذر، قال امي يعتذر. انا اسف لامك اللبوه. والله كنت حنسبك ولكن قلت خلاص خلينا منه. الله، شفت انت طلعت محترم ازاي؟ انا اتاسفت لك وانت تاسفت انا كمان. انت داقت لك، انت عم زعف. يا بتاسف. شو انا بدي خلاص خلاص، بندولو الحساب. انا هو قال اسف لكن بندولو الحساب يومين خد بقى. يلا حطه في امك. والله ما تروحش ما تقعروش اليوم، ما نزيدش نهضر كاع، لازم الحساب الثاني هذا الاول قعرته له مازال deuxième. وين راح؟ هذه.